موسم الهجرة إلى الفن أو مهرجان الشباب فكرة أنجزها أبناء دار الشباب بالعامرة، تتلخص في هذه التظاهرة التي أقيمت على شاطئ بليانة من معتمدية العامرة. هذه التظاهرة تؤثثها مجموعة من الأنشطة والورشات والعروض. المشروع هذا يكون في بلاصة الشباب بتاعنا يفكر في الهجرة غير الشرعية ويفكر في الحرقة، يهاجر نحو الفن، نحو الابداع، نحو التميز. جبنا هنا معناها برشا انشطة باش نخدموها على شاطئ نتاع بليانه لنا، اللي هو كان شاطئ inaccessible. الحمد لله توا نجموا ندخلوا ونخرجوا. فينا عندنا برشا ورشات ان شاء الله مش تكون موجودة اليوم. عندنا ورشه مفتوحة في ال robotique. عندنا في البداية باش نبداو بحمله نظافة كبيرة للشاطئ بالشباب باش يامنها ان شاء الله. يعتبر شط بليانه والمتنفس الوحيد المعتمدية العامره pratiquement. نجموا تعطيو فيه نشاطات رياضية ثقافيه، ينجم يكون كنا عندنا مهرجان ينتصب في البلاصة هذه، نعملوا ادبه، نعملوا سباق نتاع فروسيه، سباق نتاع زوارق بحريه. ان شاء الله، ان شاء الله يرجع، ان شاء الله المستقبل خير. تظاهرة موسم الهجرة إلى الفن ساهمت فيها عدة أطراف كوحدة تنشيط الأحياء ودار الشباب المتنقلة بصفاقس وجمعيات ثقافية وتنموية، وهي تظاهرة يسعى منظموها إلى تحقيق عدة أهداف مرتبطة بالشباب في علاقته بمحيطه. الاطار نتاعنا اللي تاطير الشباب، وبعد هما يكونوا اليد اللي باش توصل الصغار الاخرين في الموضوع هذايا. معناها نحاولوا الصغيرات هذوما كل نعلموهم اللي العمل الجمعياتي فيه برشا فوائد. موسم الهجرة إلى الفن تجربة الأولى على شاطئ بليانة من معتمدية العامرة، خاض فيها المشاركون عدة تجارب فنية ورياضية، وهي بادرة تؤكد قيمة العمل الثقافي الموجه للشباب في هذه المناطق.